عالسلامة. شكون فيكم يعرف الجزائر اللي تعب فرنسا وأرعبها والأمريكان سماو مدينة كاملة باسمه؟ اليوم باش نحكيو على عبد القادر الجزائري. تولد الأمير عبد القادر سنة 1807 وحفظ القرآن وهو عمره 11 سنة أكهو، وسنة 1832 ورث على أبوه طريقة القادرية وقاد المقاومة الشعبية ضد الاحتلال الفرنسي للجزائر. أسس دولة قوية ومنظمة وعمل لها عملة وحكومة وجيش وعاصمة، وبذكاء والشجاعة متاعه خلى فرنسا تسيطر فقط على المدن الساحلية وما تتوغلش العمق الجزائري. الشيء اللي خلى فرنسا تعقد معاه هدنة سنة 1834 وتمضي معاه اتفاقية تعترف بها على سيادته على مناطق كبيرة من التراب الجزائري سنة 1837. مع مرور الوقت واختلال موازين القوى اتلز الأمير عبد القادر انه يسلم نفسه للفرنسيس واتفق معهم على مغادرة البلاد سنة 1847، لكن الفرنسيس غدروه وشدوه في الحبس وما خرج كان وقت نابليون الثالث سنة 1852. بعد ما خرج من الحبس مشى لتركيا، ومن تركيا مشى لسوريا، وفي سوريا كانت عنده مكانة كبيرة برشا وكان يقدم في الدروس الدينية في الجامع الأموي في دمشق. فرنسا اقترحت عليه انه يكون امير لبلاد الشام ورفض، واقترحت عليه زاد انه يكون ملك للجزائر تحت حكمها ورفض. تعرف بالتسامح وبدفاعه على المسيحيين في الفتنة اللي عرفتها بلاد الشام سنة 1860. مات الأمير عبد القادر رمز المقاومة والتسامح والتعايش سنة 1883 وتدفن في دمشق. وسنة 1966 تم نقل جثمانه إلى الجزائر العاصمة ليبقى رمز خالد لكل العرب والمسلمين.